ها هي ذي مصر تبهر العالم كعادتها. أكبر خبيئة في التاريخ المصري تعود للعصر المتأخر، اكتشفت في منطقة آثار سقارة، وهي تضم 150 تمثالا لعدد من المعبودات المصرية القديمة، إلى جانب عدد آخر من الآثار المصرية القديمة. فهل سيكشف الستار قريبا عن بعض الأسرار المتعلقة بالحضارة المصرية القديمة؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة إلى مصر، لنتعرف معا على تفاصيل خبيئة سقارة المكتشفة حديثا، مستعرضين معكم تاريخ تلك الاكتشافات. تابعونا للنهاية. في 30 من مايو عام 2022 أعلنت وزارة الآثار المصرية نجاح البعثة الأثرية المصرية العاملة بجبانة الحيوانات المقدسة البوباسيون بمنطقة التنقيب بسقارة جنوبي محافظة الجيزة في الكشف عن أول وأكبر خبيئة بالموقع، وهي تضم 150 تمثالا من البرونز مختلفة الأحجام، وتعود لعدد من المعبودات المصرية القديمة، منها أنوبيس وآمون مين وأوزير وإيزيس ونافارتوم وباستيت وحتحور، إلى جانب مجموعة من الأواني البرونزية الخاصة بطقوس المعبودة إيزيس مثل الصلاصل، فضلا عن تمثال برونزي للمهندس إمحوتب بدون رأس. كما تمكنت البعثة الأثرية من الكشف عن مجموعة جديدة من آبار الدفن عثر بداخلها على 250 تابوتا خشبيا ملونا من العصر المتأخر حوالي 500 قبل الميلاد، وقد عثر عليها مغلقة وبداخلها مومياوات بحالة جيدة من الحفظ، بالإضافة إلى مجموعة من التمائم وتمثالين خشبيين ملونين ذوي وجه مذهب للمعبودتين إيزيس ونفتيس، إلى جانب دفنة من الدولة الحديثة حوالي 1500 قبل الميلاد بها عديد من أدوات الزينة مثل مرآة من البرونز ومجموعة من الأساور والأقراط والعقود ومكاحل وأدوات من النحاس خاصة بالحياة اليومية. كما عثر على تابوت به بردية يقدر طولها ب9 أمتار، وهي أول بردية كاملة مكتشفة بحالة جيدة من الحفظ، وربما تحتوي على فصول من كتاب الموتى، وتم نقلها للمتحف المصري وسط القاهرة من أجل دراستها وإعادتها لحالتها الأصلية. دعونا نخبركم بمفاجأة ستهمكم حتما إذا ما كنتم من محبي الآثار المصرية، فهذه الكنوز ستعرض في المتحف المصري الكبير في الجيزة بعد افتتاحه، والذي سيكون قريبا من أهرامات الجيزة. كان تعدد المعبودات عند المصريين القدماء جزءا من ثقافة مصر القديمة، ويرى أساتذة المصريات أنه ربما لم يكن تعددا بالمعنى الذي نتوقعه، وقد يكون الأمر مجرد تجليات مختلفة لمعبود واحد، أو يكون ناتجا من تعدد الثقافات التي كانت توجد في مصر. وقد وصل عدد المعبودات في الحضارة المصرية القديمة إلى نحو 1500 معبود، كانت في مجملها تمثيلا للظواهر الطبيعية والاجتماعية والمفاهيم المجردة، فكان هناك معبود للزراعة، وآخر للنيل، وثالث للهواء، وغيرهم الكثير. لنستعرض معكم الآن تاريخ تلك الاكتشافات الأثرية التي عثر عليها في سقارة. أولا، آنوبيس، رجل برأس ابن آوى أسود اللون، ذلك هو آنوبيس رمز الحساب والميزان ومعبود الموتى والمقبرة والتحنيط. كان المصريون القدماء يعتقدون أنه يحمي مقابر الموتى، كما أن آنوبيس ذاك كان الشخص الذي يفتح الأبواب للعالم الآخر، وكان يجوس في وسط المقابر ويتولى الإشراف على وزن قلوب الموتى واحدا واحدا بميزان العدالة. ثانيا، آمون، إنه سيد المعبودات المصرية وكبيرها وخالق الكون حسب معتقد المصريين القدماء، واسمه يعني الخفي. يأتي على هيئة رجل ملتح يلبس تاجا تعلوه ريشتان طويلتان، وأحيانا جالسا على العرش، أو يتخذ شكل المعبود أو على شكل كبش قرونه مقوسة أو إوزة، ويتخذ شكل المعبود مين في كثير من الأحيان. أول ما ظهرت عبادته كانت في إقليم طيبة، ويعد أحد أعضاء ثامون الأشمونيين، ثم أصبح المعبود الرسمي للإمبراطورية الحديثة، وقد لقب بملك المعبودات واندمج مع كبار المعبودات فأصبح آمون راع وآمون مين وآمون خانوم. ثالثا، أوزير، إنه أهم وأشهر ورأس مجمع المعبودات المصرية القديمة، فهو معبود الخصب والزراعة والموتى والعالم السفلي والفيضان، ومركز عباداته أبيدوس، وقد صور بشكل ملتح وملون إما باللون الأخضر أو الأسود، ويلبس تاج مصر العليا ومحنط كالمومياء، ويحمل في يده أداة دراس الحنطة وصولجانا، وهما علامة قوته.
ظهرت عبادته في عصر الأسرة الخامسة عندما ذكر اسمه في متون الأهرام الخاصة بالملك ونيس آخر ملوك الأسرة، وذكر أيضا في مقابر أشرافها. وبرغم اعتقاد المصريين القدماء بأن كل المعبودات عرضة للموت فيما عدا أوزير أو كما يعرف بأوزيريس، فقد تعرض أوزيريس لمحاولة غدر وخيانة من قبل أخيه الشرير ست الذي قتله ووزع أجزاء جسده عبر الأرض المصرية، لكن أخته وزوجته الوفية المعبودة إيزيس نجحت في تجميع أجزاء جسده وإعادته للحياة مرة أخرى وفقا للأسطورة المصرية القديمة. وقد استمرت عبادة أوزيريس نحو 2000 سنة حتى ظهور المسيحية. رابعا، إيزيس. إنها معبودة رئيسية في الديانة المصرية القديمة، كان يعتقد أنها ترشد الموتى إلى الحياة الآخرة وتساعد عامة الشعب من خلال إعطائهم تعويذة للشفاء. وقد انتشرت عبادتها في العالم اليوناني الروماني، وصورت كامرأة ترضع طفلها حورس، وعندما تلبس القرص السماوي وقرون البقرة تصبح المعبودة هاثور. وصورت أيضا على شكل امرأة وعلى رأسها كرسي العرش، وأحيانا تلبس تاجا مكونا من قرنين بينهما قرص الشمس، وأخذت أشكال ومظاهر معبودات مختلفة. ذكرت إيزيس لأول مرة في المملكة المصرية القديمة كإحدى الشخصيات الرئيسية في أسطورة إيزيس، إذ قامت بإحياء زوجها الملك المعبود المذبوح أوزيريس، كما أنجبت وريثه حوروس وقامت بحمايته. خامسا، نافرتوم. كان أحد المعبودات في الديانة المصرية القديمة، وهو ابن المعبود بتاح وسخمت، صور بهيئة صبي يزدان رأسه بزهرة البشنين وريشتين عاليتين، وتخيله عباده زهرة بشنين مفتوحة، ويمثل نافرتوم معبود الشفاء والجمال في الميثولوجيا المصرية القديمة. سادسا، باستيت. عرفت باستيت بأنها معبودة المرح والسعادة والراحة في مصر القديمة، وكانت تحمل العديد من الألقاب، منها سيدة الأرضين وسيدة الأرباب وسيدة السماء. وقد ظهرت عبادة باستيت مع بداية الأسرات، وكان موطن عبادتها مدينة بوبسطة بالقرب من الزقازيق التي تحولت فيما بعد لمدينة تلبسطة. وصورت باستيت على هيئة سيدة لها رأس قطة وتمسك في إحدى يديها شخشيخة المعبودة حتحور، وفي اليد الأخرى تحمل سلة، كما صورت في بعض الأحيان على هيئة قطة. وقد أدمجت باستيت مع المعبودة سخمت في الدولة الحديثة، حيث تبدو سخمت في هيئة اللبؤة المفترسة، فعندما تغضب باستيت تصبح سخمت وتنتقم من الأعداء ومن هو ذو خلق رديء. سابعا، حتحور. إنها معبودة السماء وراعية النساء والحب والموسيقى والرقص والأغاني، وهي ابنة رع وزوجة حورس. وقد عبدت حتحور كمعبودة للموتى في طيبة على وجه خاص، وغالبا ما تبدو على هيئة امرأة تحمل تاجا مكونا من قرنين بينهما قرص الشمس أو كبقرة، وأحيانا نراها كلبؤة أو ثعبان أو شجرة، وكان مركز عبادتها الرئيسي في دندرة. ثامنا، نفتيس. كانت إحدى المعبودات المصرية القديمة، وهي أخت كل من إيزيس وأوزيريس وست، وابنة كل من نوت معبودة السماء وجيب معبود الأرض، كما كانت أما لأنوبيس معبود التحنيط. وتظهر نفتيس على شكل أنثى كاملة تعلو رأسها العلامة الدالة عليها والمميزة لها والتي لا يحملها سواها، وهو مجسم مستطيل يعلوه نصف دائرة، ولم يعرف لنفتيس مهام محددة على وجه الدقة، ولم يرد الكثير عن مركز ديانتها أو معبدها، ولعل ظهورها كان بسبب الحاجة المصرية إلى ضرورة تواجدها للازدواجات، كما هو الحال مع معبودات أخريات. هذا عن تاريخ المعبودات التي اكتشفت في منطقة سقارة. أما عن المهندس إمحوتب فقد كان أحد الشخصيات البارزة في التاريخ المصري القديم، فقد كان وزيرا في عهد الملك جوسر، كما أنه كان طبيبا مشهورا أسس علم الطب وعلم الأدوية والأمراض في العالم، فضلا عن كونه مهندسا معماريا متميزا صمم وبنى هرم جوسر. إلى جانب ذلك فقد كان إمحوتب حكيما وكاتبا وله عدة قصص روائية، ورئيسا للكهنة وكبيرا للمرتلين، كما كان فلكيا، وهو من وضع أول تقويم فلكي في التاريخ. الآن نختم معكم بالبردية التي ربما تحتوي على فصول من كتاب الموتى. فكتاب الموتى ذاك هو نص جنائزي مصري قديم مكتوب على ورق البردي، يوضع في نعش أو حجرة دفن الموتى كجزء من تقليد النصوص الجنائزية، وقد تم استخدامه منذ بداية الدولة الحديثة نحو عام 1550 قبل الميلاد إلى نحو عام 50 قبل الميلاد، وهو يتكون من تعاويذ سحرية كتبها العديد من رجال الدين على فترة 1000 سنة، وتهدف إلى مساعدة الشخص الميت في رحلته عبر العالم السفلي إلى الحياة الآخرة، كما يعتقد المصري القديم.
لعلك أدركت الآن أن تلك الاكتشافات قد تزيد من معرفتنا بالحضارة المصرية القديمة التي تعج بالعديد من الأسرار، فهل سيأتي اليوم الذي يماط فيه اللثام عن أسرار تلك الحضارة العريقة؟ نأمل بأن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.